هذول براهنوا عليهم رايحين ينسوا، هذول هم رايحين ضلوا شوكة جيوبكم يا بالكيامي، هاي هي اطفالنا، هم هذول املنا في الله، هم اللي رايحين يكسروكم ويكسروا شوكتكم، لن ننسى لن ننسى لن ننسى، لو مات الكبار لن ينسى الصغار، ستعود فلسطين من النهر للنهر، حرة عربية غصب عنكم، حتى بلغاكم.